كل التحيه لكل مشاهدينا مشاهدي ومتابعي شاشه قناه النادي الاهلي في كل مكان. مستر مارسيل كولر خلاص يعني نقدر نقول محبته بالقلوب جماهير النادي الاهلي بتظهر النهارده في بطوله غاليه جدا، ثقه كبيره جدا من جماهير النادي الاهلي طبعا لوضعيتها في مصر. مارسيل كولر ترجمها النهارده في ارض الملعب بالفوز ببطوله الكاس السوبر. مستر مارسيل كولر برحب بحضرتك على شاشه قناه النادي الاهلي، وخليني ابارك لك على تتويج النهارده بكاس السوبر، تقل بطوله بتعني الكثير كاول بطوله لمستر مارسيل كولر مع النادي الاهلي. Ja, danke für die Gratulation. Es ist natürlich immer wichtig, Titel zu gewinnen. Und wenn man in einem anderen Land ist und wenn man die Geschichte von Al-Ahli kennt, dass sie eigentlich immer Titel geholt hat, dann und jetzt, letzten zwei Jahren nicht, aber dass wir jetzt das umbiegen konnten und den ersten Titel holen, das freut uns natürlich sehr. بشكرك في البداية على التهنئة، طبعا إحساس جميل جدا والفوز جميل ورائع. أنا عارف اسم النادي الأهلي وعارف إن النادي الأهلي نادي بطولات ومتعود على البطولات. حصل بعض الإخفاق في الفترة اللي فاتت، بس الحمد لله إن إحنا قدرنا نكسر ده ونرجع تاني لمحطات التتويج اللي إحنا إن شاء الله هنشتغل عليها الفترة الجاية. عايز أتكلم مع مستر مارسيل كولر. خامس مباراة النادي الأهلي بيلعبها في ثلاث بطولات مختلفة، اثنين في دوري أبطال أفريقيا، اثنين في الدوري، النهاردة السوبر. النادي الأهلي لم يستقبل أي هدف، وده بيدل على الشغل الفني والقوة الدفاعية للنادي الأهلي. Meisterschaft und jetzt in den Super Cup. Und wir haben in den fünf Spielen keine Tore bekommen. Das zeigt, dass Disziplin und dass die Abwehr dann stark ist. Was sagen Sie dazu? Ja, absolut. Aber es ist die ganze Mannschaft, die nach hinten arbeitet. Dass, die Abwehr, natürlich sind wir immer in der Defensive, aber die Mittelfeldspieler oder auch die Stürmer müssen defensiv arbeiten. Und das tun sie gut. Und darum haben wir bis jetzt auch noch kein Tor bekommen. بالظبط، لكن انا بالنسبه لي الدفاع هو الفريق بالكامل. انا ما عنديش مدافعين بس، الفرقه كلها بتهاجم من اول راس الحربه لخط النص، كل الناس بتادي ادوار دفاعيه، وده اللعيبه بتحاول انها تطبقه معايا الفتره الاخرانيه، بيتحسنوا مع الوقت، وعشان كده احنا ما بنستقبلش اهداف لان الفريق كله بيدافع. اللعيبه النهارده في كلامها مستر مارسيل كولر انعكست الثقه اللي جواه على اللاعبين، اللعيبه استبدت الثقه من مستر مارسيل كولر، وده اللي شفناه في ارض الملعب، وده كان كلام اللعيبه بعد المباراه. Alle Spieler nach dem Spiel haben gesagt, dann wir haben das Vertrauen im Feld bekommen vom Coach bekommen. Er hat dann uns das gestrahlt, dass er Vertrauen hat, dass er ruhig ist, und das hat er uns weitergegeben, und deshalb waren wir auf dem Feld ruhig, das haben wir von ihm bekommen. Ja, es freut mich, dass Sie das so umgesetzt haben, dass Sie das so gesehen haben. Und ich möchte das Kompliment aber weitergeben an die Spieler. Sie haben fantastisch gekämpft, aber auch gut gespielt dann noch. Und das ist eigentlich der Schlüssel. Auf der einen Seite defensiv gut zuzustellen, den Gegner wenig Möglichkeiten geben, aber nach vorne auch dann, Tore zu schießen. بشكرك طبعا، وسعيد ان اللعيبه شايفه ده، لكن انا بنقل التهنئه دي اكتر للعيبه، وبقول لهم ان هم عملوا ماتش كبير جدا، ان هم بالذات في الروح والعزيمه حاربوا لاخر دقيقه، لكن كمان ككوره، يعني مش بس عزيمه وروح لكن كمان كلعب، وكانوا بالذات في النواحي الدفاعيه قفلوا كويس جدا، ان ما سابوش اي فرصه للمنافس ان هو يشكل علينا خطوره، لكن كمان كانوا بيستغلوا الفرص اللي قدام، كان لينا فرص كتير لكن قدرنا ان احنا نستفيد منها ونحن نكسب في النهايه. على الرغم من الوقت القصير اللي تولى فيه تدريب النادي الاهلي، نقدر نقول سبع اسابيع او ثمان اسابيع، ولكن النادي الاهلي عنده شغل فني، بنشوف اهداف من كرات ثابته، النادي الاهلي احرز اربع اهداف من كرات ثابته. الشراسه الهجوميه والدفاعيه بقت في النادي الاهلي بالشكل المطلوب. Wir sehen, dass wir auch aggressiv in den Offensive sind, was wir in letzter Zeit bei uns gefehlt haben. Ja, wir versuchen natürlich das ganze Paket den Spielern mitzugeben. Und also was mir eigentlich auffällt, dass sie immer sehr aufmerksam zuhören und dass sie das versuchen umzusetzen. Aber das braucht halt auch ein bisschen länger, das geht nicht so schnell, dass alles dann 1:1 abgeglichen ist und schon sehr gut läuft. انا طبعا بحاول ادي لعيبتي كل حاجه لكن الوقت لسه برضو عايزين شغل كتير، عايزين نعمل اكتر، لكن انا ملاحظ ان اللعيبه دايما بتبقى مركزه جدا وهي بتسمعني، انها بتاخد التعليمات بتمتصها بسهوله جدا، بتحاول تطبق كل حاجه احنا بنعملها، لكن احنا لسه قدامنا شغل كتير وقدامنا حاجات كتير عايزين نحققها ان احنا نوصل للمستوى والكوره اللي انا عايز العبها. اخيرا يقول ايه الجمهور النادي الاهلي النهارده، يعني اول مباراه يلعبها امام هذا العدد من جماهير النادي الاهلي؟ So viele Fans von Al-Ahli spielst.
Ja, mich freut es natürlich, weil Fußball ist ja mit Fans und die waren extrem laut und meine Stimme ist auch nicht mehr so gut, weil ich, wenn ich den Spieler rufen wollte, muss ich richtig reinschreien und das geht auf die Stimme. Also das ist schön für uns, aber für meine Stimme natürlich nicht. بشكرهم جدا وطبعا حضور الجماهير ده عظيم جدا وهو ده الكرة للجماهير والمتعة كلها ان يكون في جمهور في الملعب. الحاجة الوحيدة اللي كانت المشكلة ان انا صوتي راح لان انا بضطر اعلي صوتي على صوت الجمهور، لكن ده فدى الجمهور انه يبقى الجمهور دايما موجود. ده عندي اهم طبعا من صوتي اللي بيروح مع كل ما هم مع وجودهم. يعني عايز اشكره واقول له ثقتنا فيه كبيرة ومنتظرين منه الكتير وجمهور النادي الاهلي مستني منه كتير. Ja, ich kann nur sagen, dass wir weitermachen, dass wir jetzt nicht auf dem einen Sieg oder auf dem einen Pokal ausruhen, sondern nächstes Spiel ist wieder in der Meisterschaft und da müssen wir schauen, dass wir wieder alle in dem richtigen Rhythmus sind und dass wir das Spiel natürlich auch gewinnen wollen und versuchen wollen, da den nächsten Dreier zu holen. أنا طبعاً بقول إن إحنا لسه قدامنا شغل وعايزين نعمل حاجات كتير. عندنا ماتش في الدوري وماتش في الدوري برضو مهم ولازم نكسب الثلاث نقط ولازم ما نفقدش الريتم بتاع الفرقه بتاعتنا والسرعه بتاعتنا وان احنا نكمل الكره اللي احنا عايزينها في الماتش الجاي. دايما زي ما انا بقول الماتش الجاي هو اهم ماتش.